السلام عليكم وأهلا بكم. الكثير من الأشخاص يتساءلون ما هي أسهل الطرق للهجرة إلى أمريكا وكيفية الهجرة إلى أمريكا بأسهل طريقة ممكنة. وكما يعلم الجميع بأن هناك العديد من الطرق التي تساعدك على الهجرة إلى أمريكا، وفي هذا الفيديو سأقدم لكم أسهل الطرق للهجرة إلى أمريكا بدون تكلفة مالية، وإليكم معلومات عامة كاملة عن الهجرة والإقامة في أمريكا بالتفصيل. بداية نتحدث عن الهجرة العشوائية اللوتري. بشكل عام هذا البرنامج من أسهل البرامج التي تسمح لك بالهجرة إلى أراضي الولايات المتحدة الأمريكية، وهو يعتمد على الحظ بشكل كبير. الهدف من هذا البرنامج هو الحفاظ على التنوع الثقافي والسكاني داخل المجتمع الأمريكي، لذلك يتم إعطاء ما يقارب 50 إلى 55 ألف تأشيرة كل عام للأشخاص والدول التي تكون معدلات الهجرة منها قليلة جدا إلى أمريكا. وعن طريق هذا البرنامج يمكنك أن تقدم إلى الهجرة سنويا بداية الشهر العاشر الذي يسمى أكتوبر إلى نهاية الشهر 11 نوفمبر، ويتم السحب في الشهر 5 مايو، ويتم إعطاء التأشيرة للأشخاص الذين تم قبولهم للهجرة. التجمع العائلي أو لم الشمل. من خلال هذه الطريقة يمكن للمواطن المهاجر حامل الجنسية أو الشخص الذي يمتلك الإقامة الدائمة في الولايات المتحدة الأمريكية أن يقدم على طلب لم شمل لعائلته المقيمة في الخارج، بشرط أن تكون هذه العائلة أو الأقارب من الدرجة الأولى، أي أم أو أب، زوج أو زوجة، أخت أو أخ أو أبناء. وتنقسم طريقة لم الشمل إلى نوعين، وهم حامل الغرين كارد وحامل الجنسية الأمريكية. يستطيع حامل الغرين كارد أن يتقدم بطلب لم الشمل إلى الزوجة أو الزوج، الأولاد تحت عمر 21 عام، الأولاد فوق عمر 21 عام، الغير متزوجين فقط. أما حامل الجنسية الأمريكية فيستطيع تقديم لم الشمل إلى الأم والأب، الأخ والأخت، الشريك أي الزوج أو الزوجة، الأولاد تحت عمر 21 عام، الأولاد فوق عمر 21 عام سواء كانوا متزوجين أو غير متزوجين. وتحت هذا النوع من لم الشمل أو الهجرة بالطبع يوجد هجرة الزواج، أي أن تقوم بالزواج من مواطن أو مواطنة أمريكية، أو حتى الخطوبة من مواطن أو مواطنة أمريكية، وتستطيع لم شملك بفيزة الجرين كارد. ويمكن التبني أيضا، فإذا تم تبني طفل أو شخص من قبل عائلة أمريكية فيمكنه أن يهاجر عبر هذه الطريقة. وآخر نوع من هذه الأنواع هو الإنجاب أو الولادة داخل أراضي الولايات المتحدة الأمريكية. مدة قبول الطلب. تختلف مدة معاملة لم الشمل باختلاف وضع الملتمس الذي يقوم بتقديم الطلب أو المعاملة، فهل هو يحمل الجنسية الأمريكية أم أنه حاصل على الجرين كارد، وأيضا باختلاف الشخص الذي تقدم له المعاملة. فلم شمل الشريك والأبناء أسرع بكثير من لم شمل الأخوة ولم شمل الأولاد تحت عمر 21 عام، وأسرع من الأولاد فوق 21 عام أو الأولاد المتزوجين. الهجرة عن طريق العمل. من خلال هذه الطريقة يمكن للكثير من الأشخاص أن يحصلوا على فرصة عمل داخل أراضي الولايات المتحدة الأمريكية، سواء كانت عبر الإنترنت أو عن طريق ترشيح اسمه للعمل في شركة أمريكية معينة من قبل معرفته لشخص يقيم في أمريكا. ويتم هذا الأمر من خلال البحث عن فرص عمل على الإنترنت. فكما يعلم الجميع أنه يوجد عدة مواقع للبحث عن فرص للعمل، ومن أشهرها هو موقع إندد أو لينكد إن. وبعد ذلك يقوم الشخص بتقديم سيرته الذاتية إلى الشركة، ويقوم بإجراء مقابلة العمل عبر أحد برامج التواصل الاجتماعي مثل سكايب. وفي حال إذ تم قبوله في هذه الفرصة فيستطيع التقديم على تأشيرة عمل، والتي تمتلك عدة أنواع، حيث أن بعضها تكون لفترة محدودة بحيث يجب على العامل العودة إلى وطنه الأم بعد انتهاء التأشيرة، وبعضها تكون على شكل تأشيرات طويلة الأجل. وأشهر هذه الأنواع هي تأشيرة من نوع H1B. فمن خلال هذه التأشيرة يرعى صاحب الشركة أو الشركة نفسها الشخص المهاجر ويكون بمثابة كفيل له. شروط الحصول على عقد عمل في أمريكا. يتوجب على الشخص أن يكون قد حصل على شهادة جامعية بكالوريوس، أي أن يكون قد درس 4 سنوات على الأقل. يجب أن تكون الشركة التي سوف يعمل بها حاصلة على ترخيص لجلب عمال من خارج أمريكا، وذلك يكون بسببين. الأول هو أن فرصة العمل المطلوبة من قبل الشركة غير متوفرة مواصفاتها ضمن الأشخاص الموجودين في أمريكا، أو أن يكون عدد الأشخاص الذين يعملون في هذا المجال قليلين جدا، وبالتالي تضطر الشركة إلى طلب الأشخاص أو العمال من خارج الولايات المتحدة الأمريكية. الهجرة عن طريق الدراسة. السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية من أجل الدراسة يعد من أشهر الطرق للسفر إلى أمريكا، حيث أن يمكن لأي شخص بعد
بعد إتمام دراسته في أمريكا أن يستقر فيها ويحصل على فرصة عمل بسهولة كبيرة. ومن أشهر تأشيرات الطلاب هي تأشيرة F التي تسمح للأجانب أي المهاجرين بمتابعة الدراسة الأكاديمية أو التدريب على اللغة في الولايات المتحدة الأمريكية، وتأشيرة M التي تكون مخصصة للدراسة المهنية. فبالبداية يجب على أي شخص يسعى للدراسة في أمريكا أن يحصل على قبول جامعي من أي معهد أو جامعة في أمريكا، وهذا يتم بعد أن يقوم الطالب بتوثيق شهادته الدراسية من وزارة الخارجية في بلده، ثم يتواصل مع مكتب خدمات جامعية أو يتواصل بشكل مباشر مع الجامعات للحصول على قبول وحجز مقعد دراسي له في جامعة أو معهد في أمريكا. الهجرة عن طريق الاستثمار. يمكن لرجال الأعمال أو المستثمرين من حول العالم الهجرة إلى أراضي الولايات المتحدة الأمريكية وأن يقيموا ويستقروا فيها من خلال إنشاء مشاريع استثمارية داخل أمريكا. ويوجد نوعين مشهورين جدا لفيزا الاستثمار وهم E2 و EB5. فيزا E2 من خلال هذه الفيزا يجب على الشخص أن يستثمر على الأقل مبلغ يتراوح بين 100,000 أو 200,000 دولار في أي مشروع أراده بشرط أن يضيف أي شيء جديد على الأسواق الأمريكية. وتعطي هذه الفيزا حق الإقامة المؤقتة لمدة عامين ويتم تجديدها كل عامين بشكل مستمر طالما المشروع قائم. ويمكن للشخص من خلال هذه الفيزا أن يحضر شريكه وأولاده الذين أعمارهم لا تتجاوز سن 21 عام الغير متزوجين للإقامة معه في أمريكا. فيزا EB5 هي فيزا استثمار أيضا، حيث أن يجب على المستثمر أن يستثمر في مشروع مبلغ لا يقل عن 500,000 إلى مليون دولار أمريكي. ومن خلال هذه التأشيرة باستطاعة الشخص أن يحصل على الإقامة الدائمة داخل أراضي الولايات المتحدة الأمريكية، ويمكنه من خلالها الحصول على الجنسية بعد 5 سنوات من إقامته فيها. ويستطيع إحضار شريكه وأولاده التي تكون أعمارهم تحت سن 21 عام الغير متزوجين للإقامة معه في أمريكا. اللجوء الإنساني واللجوء السياسي. من خلال هذه الطريقة يستطيع أي شخص أن يقدم على اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقتين، وهم: الطريقة الأولى أن يكون داخل الأراضي الأمريكية أو في أحد مطارات أو موانئ الدخول إلى أمريكا، وسيقدم التماس لجوء للدولة ولكن سيتم عرضه على المحكمة كي يثبت بأنه يعاني من الاضطهاد في بلده الأصلي، سواء كان بسبب العرق أو الدين أو الجنس أو ممارسته الاجتماعية مع طائفة معينة أو آرائه السياسية. وفي حال حصوله على اللجوء من المحكمة فيستطيع أن يستقر داخل أراضي الولايات المتحدة الأمريكية. الطريقة الثانية التقديم على اللجوء من خارج أراضي الولايات المتحدة الأمريكية. فبهذه الطريقة يجب عليك أن تقدم طلب لجوء من خلال المنظمات الدولية التي ترعى شؤون اللاجئين مثل UNHCR أو المفوضية السامية ومنظمة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. فيجب على المتقدم أن يكون من الأشخاص الذين ينطبق عليهم تعريف اللاجئ وفق التعريف الدولي للاجئين من الأمم المتحدة، وأن يكون خارج بلده الأصلي. فمثلا ستقوم بتقديم الملف الخاص بك إليهم وستنتظر فترة من الوقت، فسيتم عرض ملفك على الدول المانحة للجوء، وفي حال موافقة أمريكا على ملفك يتم الاتصال بك لتحديد مقابلة إعادة التوطين في الولايات المتحدة الأمريكية. وبعد قيامك في المقابلة سيتم تحديد موعد المغادرة والسفر، وستنتقل إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفتك لاجئ للاستقرار داخل أمريكا، وستحصل على كل الميزات التي تقدم للاجئين في أمريكا وأيضا على الإقامة الدائمة. ويمكنك أن تقدم على الجنسية الأمريكية بعد استوفاء شروط الحصول على الجنسية الأمريكية. دراسة الملف بعناية شديدة من قبل دولة أمريكا. إن دولة أمريكا لديها إجراءات كثيرة وقد تطول مدة دراستها للملف الخاص باللاجئ لفترة طويلة من الزمن، ومن الممكن أن يتم رفض طلب اللجوء في بعض الأحيان إذ شعر المختصون بتناقض في الأحاديث بين أفراد الأسرة. لذلك يجب على اللاجئين عدم التلاعب والعبث في الحقائق والمعلومات الخاصة بهم لكي لا يتم رفضهم من قبل الدولة المستضيفة أمريكا، وبهذا الأمر يكونوا قد خسروا فرصتهم في اللجوء وإعادة التوطين. الوظائف والمهن المطلوبة في أمريكا وأجورها بالساعة. الكثير من الأشخاص يهتمون بدراسة المهن والوظائف المطلوبة في أمريكا قبل طلب الهجرة واللجوء إليها، وفيما يلي ستجدون أكثر المهن والوظائف المطلوبة بشدة وأجورها بالساعة. مدير خدمات طبية 48 دولار أمريكي بالساعة. علماء الرياضيات 49 دولار أمريكي بالساعة. مهندس معماري 68 دولار أمريكي بالساعة. مهندس كيميائي 51 دولار أمريكي بالساعة. مهندس كهرباء 47 دولار أمريكي بالساعة. مهندس مدني 42 دولار أمريكي بالساعة. مهندس بترول 66 دولار أمريكي بالساعة. مدير المبيعات 60 دولار أمريكي بالساعة. مدير الممتلكات 29 دولار أمريكي بالساعة. مبرمج كمبيوتر 41 دولار أمريكي بالساعة. مدير البناء 45 دولار أمريكي بالساعة. مطور البرمجيات 50 دولار أمريكي بالساعة.
رياضيون 32 دولار أمريكي بالساعة، مزارعون 33 دولار أمريكي بالساعة. رواتب اللاجئين في أمريكا: عندما يتم قبول طلب اللجوء إلى أمريكا وتذهب العائلة للعيش فيها، يتم تقديم الرواتب للأشخاص على الشكل التالي: يحصل الأب والأم كل منهم على 900 دولار أمريكي أو أكثر شهريا، وهذا يختلف من مقاطعة لأخرى. يحصل الطفل الذي بلغ عمره 18 عام على 280 إلى 310 دولار أمريكي شهريا. يحصل باقي الأطفال تحت سن البلوغ على 150 إلى 190 دولار أمريكي شهريا. المساعدات مقدمة للأطفال: هناك الكثير من المؤسسات والجمعيات الخيرية في أمريكا التي تقدم العديد من المساعدات وخاصة للأطفال، ومن أشهر هذه المساعدات هي 300 دولار لكل طفل صغير لكي يستطيعوا تأمين جميع احتياجاتهم، ويقوم باستلامها أحد الأبوين شهريا، وتختلف من مقاطعة إلى أخرى. ملاحظة: جميع المعلومات التي ذكرناها سأضعها لكم في رابط واحد في صندوق الوصف. هذا كل شيء في الفيديو، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. سلام عليكم.